هنبدأ ونقول: كان يا مكان يا سادة يا كرام، ما يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. حكايتنا النهاردة حكاية من أجمل الحكايات، حكاية الشجاعة في الغابة. في غابة جميلة كان هناك أرنب صغير اسمه بوني. كان بوني بيحب اللعب مع أصدقائه، لكن كان بيحس بالخوف من الأشياء الجديدة. في يوم من الأيام سمع بوني صوت غريب جاي من ورا الأشجار. كان هناك طائر صغير متعلق في شجرة. بدأ الطائر يصرخ ويقول: ساعدوني ساعدوني، أنا مش عارف أخرج. حس بوني بالخوف، لكن قال إن الشجاعة يعني مساعدة الآخرين. قرر إنه يساعد الطائر. قال لنفسه: لو أنا ما ساعدتوش مين هيساعده؟ راح بوني للشجرة وبدأ ينط لفوق. قال للطائر: ما تخافش، أنا هساعدك. استخدم بوني كل قوته، وأخيرا اتمكن من الوصول للطائر وساعده على الخروج من الشجرة. شكر الطائر بوني وقال: انت شجاع جدا، شكرا لمساعدتك ليا. حس بوني بالسعادة لأنه ساعد صديقه، ومن اليوم ده أصبح بوني أكتر شجاعة. اتعلم إن مساعدة الآخرين بتخلينا أقوى وأفضل. رجع لأصدقائه يقول لهم على مغامرته. عرف بوني إن الشجاعة مش بس في عدم الخوف، لكن في عمل الشيء الصحيح، وهو مساعدة الآخرين. هنقول حكاية جميلة تانية، حكاية البطة الجميلة. دخل الديك الأحمر على الطيور، لقاهم بيستعدوا للمرواح للبحيرة، فقال لهم: صاحب المزرعة هيجي النهاردة ومعاه بطة جميلة. راح البط والوز للبحيرة، فقالت السلحفة ليهم وهم بيسبحوا: هتيجي ليكم بطة جميلة لكن خبيثة وما بتحبش حد، فاحذروا منها. قالت الوزة: مش هنحكم عليها إلا بعد ما نتعامل معاها. لكن البطة السوداء قالت: من النهاردة هي عدوة ليا ومش هرحمها. وبعد رجوع الطيور من البحيرة شافوا البطة الجميلة بتلعب مع الفراخ. قالت البطة السوداء بغضب: انتي مش هتخدعينا بالضحكة الخبيثة دي. اتعجبت البطة الجميلة من الكلام ده وقالت بكل أدب: مرحب بيكي يا أختي العزيزة، من النهاردة هكون صديقة للجميع وهتعامل بحب. مرت الأيام والبطة الجميلة بتتعاون بحب مع الجميع، رغم إن البطة السوداء وصغارها كانوا بيعاملوها أسوأ معاملة. وفي يوم اتأخرت البطة السوداء للذهاب للبحيرة، فنزل صغارها يسبحوا، وكانت واحدة منهم هتغرق، لكن البطة الجميلة أنقذتها. في الوقت ده جات البطة السوداء وشافت اللي حصل، وشافت بنتها بتحضن البطة الجميلة وتشكرها. اعتذرت البطة السوداء للبطة الجميلة على المعاملة السيئة اللي عملتها بيها، وطردت السلحفة الكذابة من البحيرة. وبكده حكاياتنا تكون خلصت. مع السلامة في يوم جديد وحكاية جديدة من أجمل الحكايات.